شرب. حسبي الله ونعم الوكيل. خويا المغربي، اختي المغربية، هذا المقطع جا قدامك ما تجاهلوش، الله يجازيكم بخير. هذا الوليد هذا بغيناكم تحسبوه ولدكم، خوكم، جاركم، شي واحد من العائلة. هذا الوليد هذا خاصو يتخاض ليه الحق ديالو من هاد المجرمين. هذا المقطع خاصو يوصل للامن المغربي اليوم قبل الغد باش يتشدوا هاد المجرمين. حنا ما كيهمناش داك الوليد يكون هذاك الاب ديالو ولا خوه ولا، حنا هاد الوليد هذا مازال قصير، ما خصوش يوقع عليه هاد الشيء. والغريب والعجيب في الامر هاد الناس ما خافوش من الله وما خافوش حتى من الدولة ولا السلطات، كانهم عايشين في شي غابه. كتشوفوا ما هما كيسكروا فيه وكيعذبوا فيه، واكثر من ذلك ناشرين هادشي هذا في المواقع. راه هادشي دابا هو اللي رايج في المواقع، يعني في التواصل الاجتماعي، الفيسبوك والتيك توك. المهم الاخوان، انا اللهم اني قد بلغت، انا درت اللي عليا والباقي عليكم الاخوان. جا قدامكم هذا المقطع ما تجاهلوش، الله يجازيكم بخير.